يا سحس عاش. بص يا جدعان، لما يكون في فرد حركه للطفل عندك، بدل ما يقعد يجري ويتخبط ولا يتعور كده، خليه يديله. عاش يا حسين، عاش جامد. لا جامد يا برنس، جامد جامد. عاش عاش يا سحس، عاش. انت كده ايه يا اسطى؟ حلو. انت كده بتعمل ايه؟ بتلعب مصارعه. مش كده احسن ما بتجري وتقع والكلام ده؟ طب الناس اللي بتتفرج عليك تقول لهم ايه؟ تقول الاطفال الصغيره تقول لهم ايه؟ اسمعوا كلام مين؟ كلام العبوا زيه كده. وايه واللي بابا يقول لكم عليه ايه؟ قولوا له ايه؟ قولوا له حاضر. هتقولوا له ايه؟ حاضر. عاش يا حسين، عاش يا شبح، جامد. عاش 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 يا نجم النجوم. مش وحش يا جدعان والله، لما ابنك يتعلم المراجمه كده ممكن يكون حاجه حلوه. ما تنساش يا جدعان بقى كده تشجعوا حسين عشان اللي جاي احسن.